السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. والفيديو ديالي يلقاكم وانتم في احسن حال ان شاء الله. اليوم غنديروا الدرس ديال التوازي والتعامد، انشاءات هندسيه. نبداو على بركه الله بالتذكير. عندنا مستقيم غير محدود من الجهتين، يعني نقدروا نطولوه من الجهتين، ما كيتحدش لا من هذه الجهه ولا من هذه الجهه. يسمى مستقيم. مستقيم دي. وعندنا هنا نفس خط مستقيمي ولكن محدود من جهة واحدة، نسمي هذه النقطة نقطة أ، وغير محدود من هذه الجهة، يسمى نصف مستقيم. مستقيم، نصف مستقيم. وعندنا هنا هذه تسمى المستقيم المحدود من الجهتين A B، تسمى قطعة مستقيمية. ولكل قطعة منتصف يرمز له بالرمز O. نمر للدرس. نرسم مستقيما يمر من النقطتين A و B والنقطة C خارج المستقيم. نرسم مستقيما عمودي على المستقيم AB ويمر من النقطة C. طريقة بسيطة وجد سهلة. نأخذ المثلث المسود لأنه يحتوي على زاوية قائمة. هاو غاديين بالمثلث ديالنا على المستقيم، ما نزعزعوهش عليه حتى كنوصلوا للنقطة هنا. واضحة الصورة؟ نعيد الطريقة باش تبان لكم واضحة مزيان. والمستقيم سدي متعامدان. ونرمز للتعامد بهذا الرمز، رمز أن زاوية قائمة. هنا كتمثل لنا زاوية قائمة، لذلك نرمز له بهذا الرمز. هذا كنسميوه التعامد. غنجيو للتوازي. التوازي غنبقاو في نفس الرسم، ولكن بغيت ندير مستقيم يمر من النقطة A ويوازي المستقيم CD. كيفاش غادي ندير ليه؟ كنعرف ما معنى التوازي. التوازي هو مستقيمين لا يلتقيان أبدا. وباش يمكن لي ندير أنا مستقيمين لا يلتقيان أبدا، غنعطيكم مثال ديال المسطرة. كيف ما كتشوفوا مستحيل أن هاد الخطين ديال المسطرة يتلاقاو. علاش؟ لأن عندنا في المسطرة كاينين زاويتان قائمتان. كاين عندنا الزاوية الأولى والزاوية الثانية. غنطبقوها في الشكل. بما أنني قلت بأن مستقيمين متوازيين خاصهم بجوج يكونوا كي يشكلوا زاوية قائمة مع
مستقيم آخر اللي هو هذا المستقيم هنا. هذا هو المستقيم اللي كيمثل لنا مع هاد المستقيمين زوايا قائمة، الزاوية الأولى والزاوية الثانية مع هاد القطعة بلوتو. كناخدو المزوات ديالنا. المثلث خاصو يكون على المستقيم، ما يكونش طالع من حتى شي جهة. هنا عندنا زاوية قائمة. كنطولو المستقيم لأنه هنايا ما قالوش لينا نصف مستقيم. مستقيم غنسميو مستقيم دلتا، مستقيم دي سي، والمستقيم أبي. المستقيم سي دي عمودي على المستقيم أبي، والمستقيم دلتا عمودي على المستقيم أبي. عندنا مستقيمان يعامدان نفس المستقيم. نستنتج من ورائها بأن المستقيم دلتا والمستقيم سي دي متوازيان. كنتمنى تكونوا فهمتوها مزيان هاد التوازي والتعامد. غنديروا تمرين باش نفهموه مزيان. عندنا هاد المثال: ارسم 3 نقط A و B و C غير مستقيمين. السؤال الثاني: أنشئ المستقيم D المتعامد مع AC والمار من B. السؤال الثالث: أنشئ المستقيم D' الموازي لAC والمار من B. وأخيرا، ماذا أستنتج بالنسبة للمستقيمين D و D'؟ نبداو المرحلة الأولى من التمرين. لك 3 نقط غير مستقيمية. ما معنى 3 نقط غير مستقيمية؟ عندنا A و B و C، يعني 3 نقط لا تنتمي إلى نفس المستقيم. عندنا 2 نقط كيكونوا لنا مستقيم، ولكن مع النقطة C ميمكنش ليهم يديروا لنا ب3 نفس المستقيم. في المرحلة الثانية طالبين منا إنشاء المستقيم D المتعامد مع المستقيم AC والمار من B. هنا عندنا النقط اللي معروفين هي A و C و B. إذا أول مرحلة غنديرها هي غنرسم المستقيم AC. القلم ديالنا على النقطة الأولى ونديرو النقطة الثانية ونحددو عليها المسطرة. إذا هذا هو المستقيم ديالنا، مستقيم AC. الجزء الثاني من السؤال: أنشئ المستقيم D المتعامد. إذا بغاو يكون مستقيم D عمودي على AC. إذا خاصنا نحصلو على زاوية قائمة ما بين هاد المستقيمين. كناخدو المثلث، كنمشيو للمستقيم اللي عندنا هنا. عندنا على المستقيم كنبقاو غاديين حتى كنوصلو للنقطة اللي طالبين منا. قالك المار من النقطة B. هاد المستقيم سميتو مستقيم D. سالينا المرحلة الثانية من السؤال من التمرين ديالنا. نجيو للمرحلة الثالثة.
هنا قالوا لينا مستقيم، إذا خصنا نطولو. المرحلة الثالثة قال لك أنشئ المستقيم دي بريم الموازي للمستقيم أسي والمار من بي. دي بريم الموازي لأسي. إلا بغينا نديرو مستقيم دي بريم موازي لأسي والمار من بي، وخاصو يكون يوازي أسي. شنو قلنا في الدرس؟ باش نحصل على مستقيم يوازي مستقيم خاصني نرسمو به زاوية قائمة على هذا المستقيم، لأن هنا رسمناه عمودي. هذا المستقيم سميتو دي بريم. شنو قلنا في القاعدة ديالتنا؟ قلنا مستقيم دي مستقيم أسي متعامد، والمستقيم دي بريم وأسي متوازيان. في الشكل عطانا بأن أسي هو مستقيم عمودي على الدي، وفي نفس الوقت متوازي مع الدي بريم. والمستقيم دي بريم والدي شنو كنستنتجو فيهم؟ دي بريم والدي مستقيمان عموديان متعامدان. إذا الدي بريم عمودي على الدي، أو المستقيم دي عمودي على المستقيم دي بريم. الخلاصة القاعدة ديال التوازي والتعامد هي كل مستقيمين متعامدان على نفس المستقيم فهما متوازيان. سالينا التمرين ديالنا، كنتمنى تكونوا فهمتوا الدرس مزيان. إلى اللقاء في تمرين ودرس آخر إن شاء الله.